سعاد تسأل تقول بالنسبة لي يعني يوم العيد نحن تقول سنصوم إن شاء الله عرفة يوم العيد، هل نصوم قبل الصلاة ونأكل بعد الصلاة؟ أخت الفاضل، هي ليست صيام، لا ينوي الإنسان الصيام يوم العيد. الصيام يوم عرفة، من السنة أن يصوم المسلم يوم عرفة، وله الأجر العظيم والثواب الكبير الذي بينه النبي عليه الصلاة والسلام بتكفير ذنوب سنتين. أما يوم العيد فيحرم تبييت النية في الصيام، لكن من السنة أن الإنسان ما يأكل إلا بعدما يصلي العيد من أضحيته، لكن لو أحب يأكل ما في شيء. وبعض الناس قد يحتاج إلى الأكل، خاصة اللي عنده دواء يأكل أدوية، أو يحتاج إلى مثلا أو عنده مشاكل صحية مثل كلى أو شيء، يشرب ويأكل، ما في مشكلة يا أخت الفاضل. لكن هذه السنة مثل عيد الفطر. عيد الفطر السنة أن يأكل قبل الصلاة، وعيد الأضحى السنة يأكل بعد الصلاة. هذا المعنى، بارك الله فيك.